أيها الإخوة، الدنيا كلها إلى شتات، وامتلأت بلاد الله ظلما وجورا، بغيا وفسادا، والإنسانية تبكي وتصيح وتنادي من يطلب لها المعقل، تتنفس فيه نفس الراحة والطمأنينة، وليس لها المعقل إلا الإسلام. إنني أنادي الأخ علقمة الميتوي أن يتفضل ويلقي خطبته حول موضوع معقل الإنسانية. إن الحمد لله نحمده ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يهدي بفضله إلى الحق وإلى طريق مستقيم. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله، بشر وأنذر وبلغ البلاغ المبين، وجعلنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها، لا يزيغ عنها إلا هالك. والصلاة والسلام عليه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رئيس الحفل المبجل وضيفنا المكرم الذي حضرنا اليوم كضيف خاص، وأساتذة البررة الكرام، إنني أريد اليوم أن أتحدث حول موضوع معقل الإنسانية. كان وجود الأمة الإسلامية في كل ناحية من نواحي العالم رمزاً لحقيقة غير الحقائق المادية واللذات الجسدية، وكان كل فرد من أفراد هذه الأمة يعلن للعالم وليداً أو ميتاً أن وراء القوى المادية قوة سماوية، ووراء الحياة الفانية حياة خالدة. فإذا ولد وليد صرخ في أذنه بهذه الحقيقة، وإذا مات فارق الدنيا بهذه الشهادة. إذا ساد على هذا العالم جمود أشبه بالموت، وغاص الناس في بحر الحياة إلى أذقانهم، واختفت كل حقيقة وراء الحقائق المادية، إذا بصوت يدوي: حي على الصلاة، حي على الفلاح، فينكسر طلسم العالم المادي وتتجلى الحقيقة الروحية، فينكسر طلسم العالم المادي وتتجلى الحقيقة الروحية، ويجري الناس وراء هذا الصوت وقد نفضوا أيديهم من أشغالهم وخروا أمام ربهم. فإذا ضرب الليل رواقه ومد النوم أطنابه على هذا العالم الحي الصاخب، فإذا هو مقبرة واسعة ليس بها داع ولا مجيب. إذا بمعين الحياة ينصب في وادي الموت، فينبرج الصبح السادق في الليل الغاشق، وتتلقى الإنسانية الناعسة من مؤذن الفجر درسا في الحياة والنشاط والكدح والكفاح والشكر والعبادة. وإذا اعتز أحد بقوته وسلطانه وزهى بكثرة ملئه وأعوانه، وقال بلسان المقال أو بلسان الحال: أنا ربكم الأعلى، أو ما لكم من إله غيري، قام رجل متوازع على منصة عالية في كل بقعة من بقاع مملكته أو نفوذه، ونادى: الله أكبر، الله أكبر، فينادي بحكم الله في مملكته، ويلغم أنف الإله الكاذب في سلطانه. أيها الإخوة في الإيمان، حالت دجلة في سبيل المؤمنين دون المدائن، وكانت السنة كثيرة المدود، ودجلة تقذف بالزبد، فجمع سعد الناس فحمد الله وأثنى عليه وقال: ألا إني قد عزمت على قطع هذا البحر إليهم. فقالوا جميعا:
عزم الله لنا ولك على الرشد فافعل. فندب الناس إلى العبور وأذن لهم في الاقتحام، وقال: قولوا نستعين بالله ونتوكل عليه، حسبنا الله ونعم الوكيل. والله لينصرن الله وليه وليظهرن دينه وليهزمن عدوه، ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وتلاحق الناس في دجلة وهم يتحدثون كما يتحدثون في البر، وتبقوا دجلة حتى ما يرى من الشاطئ شيء. نزل طارق بالأندلس والبحر وراءه والعدو أمامه، والمستقبل رهيب والطريق مظلم والأرض كفة هابل، والعدد زهيد والمدد بعيد، فهزها بأشباح المادة المخيفة وعاند الأقل، وأمر بإحراق السفن التي ترجع به إلى بلاده، وعزم على الفتح وأيقن بالنصر، فهزم العدو وملك الجزيرة الخضراء للمسلمين. أراد عقبة بن نافع أن يتخذ مدينة في إفريقيا يكون بها عسكر المسلمين وأهلهم وأموالهم ليأمنوا من ثورة تكون من أهل البلاد، فقصد موضع القيروان، وكانت وحلة مشتبكة بها من أنواع الحيوان من السباع والحيات وغير ذلك، فدعا الله وكان مستجاب الدعوة، ثم نادى: أيتها الحيات والسباع، إنا أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ارحلوا عنا فإنا نازلون، فمن وجدناه بعد ذلك قتلناه. فنظر الناس ذلك اليوم إلى الدواب تحمل أولادها وتنتقل، فرآه قبيل كثير من البربر فأسلموا. أصدقاءنا في المدرسة، العالم بلاد لا يعيش فيها إلا من يحمل في جنبه قلبا كأنما قد من حجر، لا يعرف الحنان والرحمة ولا يعرف معنى الحب والإيثار. والمؤمن وحده هو الذي يحمل في جنبه قلبا يفيض حنانا ورحمة للبشر، ويجمع بين الرحمة والشدة والصلابة والرقة وشكيمة الأسد وحنان الأم. تخلق بأخلاق الله فجمع بين الرأفة والعزة والجمال والجلال، وتخلق بأخلاق الرسول صلى الله عليه وسلم فلا يغضب لنفسه، حتى إذا تعدى الحق لم يقم لغضبه شيء. فبينما تراه في ساحة الجهاد كأنه نار في حطب أو منجل في حقل، ليس له عاطفة ولا قلب. إذا به تراه في الصلاة تهبل عيناه ويغلي صدره كالمرجل، وتراه يرق للضعيف ويحنو على الأرملة واليتيم. قد جمع بين حلاوة العسل ومرارة الحنزل، إلا أن الأولى له سجية وطبيعة، والثانية له وسيلة وذريعة. فهو ينشد بلسان الحال: وإني لحلو تعتريني مرارة، لا يدع السماحة والكرم حتى مع العدو، ولا يترك التمسك بالأخلاق العالية حتى في ساحة القتال. هذا صلاح الدين الذي سار مثلا في شدته وجلادته، تستغيث به امرأة اختطف ولدها وهي تبكي بكاء الثكلى، فيرق لها بطل حتين ويطوف بها على القبائل والمنازل حتى تعرف ابنها فتذمه إلى صدرها ويهدي إلى قرنه. وأعدى عدوه في العالم ريتشارد الثلج والفواكه في مرضه. يا ربان السفينة، إذا حجب الليل النهار وهجمت جنود الهوى من كل جانب وهزمت الفضيلة والأخلاق،
وإذا أصبح الإنسان ينحر أخاه لأجل فلس أو لأجل قرص، وإذا أصبحت الشعوب الكبيرة تسترد الشعوب الصغيرة في سبيل الجشع أو الخيلاء، وإذا صار وثن المال يعبد على قارعة الطريق، وإذا زحي بألوف من الناس على أنصاب الجنسية والوطنية، وإذا حال الإنسان بين الإنسان ورزقه، إذا التهبت نار الشهوات وانطفأ نور القلب، إذا نسي الإنسان الموت وعكف على الحياة يعبدها، إذا غلا الجماد والمعادن ورخص الإنسان في سوق العالم، فصارت المدن العامرة تسوى بها الأرض، وألوف من البشر يقتلون في دقائق وثمان بالقنبلة الذرية، إذا تغلبت الأمم الأوروبية على العالم وجعلته بيت المقامرين أو سوق الجزارين، وعبثت بالإنسانية عبث الوليد بجانب القرطاس، وتلاعبت بالأمم كالكرة، إذا ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس، هنالك يستصرخ هذا الكون المؤمن ويستغيث به، وهنالك تناديه الإنسانية باسم الإسلام الذي طلع كالصبح الصادق في الليل الغاسق، وباسم محمد صلى الله عليه وسلم الذي أغاث الله به الإنسانية في احتضارها وانتحارها، وحفظ به مهجة الإنسانية، وأدال به من الجاهلية الجهلاء. فهل يسمع المؤمن في جزيرة العرب التي أشرقت منها شمس الإسلام، وفي حواضر البلاد العربية في آسيا وإفريقيا وفي الأقطار الإسلامية عامة صراخ الإنسانية وعويلها، فيهب من نومه العميق الطويل الذي مله العالم، ويثب كالأسد وينقض كالصقر على أعداء الإنسانية، إنه بذلك لجدير، وبحول الله على ذلك قدير، فهو معكل الإنسانية ومنتهى الرجاء وأمين الله في الأرض وخليفة الأنبياء. وبهذه الكلمات أكتفي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.